السؤال ده بقى قصة. الصوت العالي أعالجه إزاي؟ يعني زوجة بتحكي عن إن هي صوتها عالي دايما في البيت مع زوجها وأولادها. يعني حتى لو مش متعصبة، مجرد إنها بتتكلم لقت نفسها بتعلي صوتها. بصوا يا جماعة، خلي بالكوا بقى عشان موضوع الصوت العالي ده فخ كبير. تمام. انا يعني من السيشنز اللي ستات برضو كتير جم اتكلموا في حتة الصوت العالي، وانه الزوج بيقول ان صوتك عالي، والاولاد في كمان بعض الاولاد بدأوا يشتكوا ان ماما على طول صوتها عالي، وكل الامور بتتحل معاها بالصريخ والصويت وكده. فلما قعدت مع الامهات دي ونخورنا شوية ودخلنا وتعمقنا في النفس البشرية، اكتشفت انه موضوع الصوت العالي كفر لمشكلة جوه. يعني ايه؟ يعني انا بعلي صوتي مش عشان انا عندي يعني احبال صوتيه قويه وبفرجكوا عليها، او انا كان نفسي اغني وانتوا ما خليتونيش اغني لا. امال انا بعلي صوتي ليه؟ بعلي صوتي مثلا، هديكوا امثله. عشان انا حاسه ان انا ماليش قيمه في البيت، فبثبت قيمتي بالصوت العالي. او بعلي صوتي عشان انا جوايا طاقة غضب. انا قاعدة مثلا مع اهل زوجي وطول الوقت حماتي بتبهدل فيا، وجوزي بيقول لي ما ترديش وعيب وبتاع، وانا ساكتة وبس جوايا طاقة غضب من اللي بيحصل فيا. فلما باجي اتكلم بلاقي صوتي عالي، او الصوت العالي ده هو اصلا بيغطي على طاقة الغضب اللي جوايا. انا حاسة ان انا ضعيفة. يعني ام مثلا عندها اولاد، والولاد بسم الله ما شاء الله اولاد بس مش بنات، ولاد بداوا يكبروا، فبدات تحس انها ضعيفه، عايزه تعبر عن ضعفها، او عايزه تقول انا مش ضعيفه وان انا قويه، بدل ما تعمل افعال فيها قوه، لا هي اتخذت الصوت العالي قوه. فهمتوا بقى انه ليه الصوت العالي بيبقى كفر على مشاكل داخليه احنا مش عارفين نعبر عنها. انا ممكن على فكرة اجي واقول يا جماعة انا عاوزة اقول كذا، ده بيسموه التعبير عن مشاعر. وانا لما يعني برضو من واقع جلسات كتيرة جدا اكتشفت انه اغلب البشر مش بيعرفوا يعبروا عن مشاعرهم. يعني ممكن كمان يعبروا غلط. يعني ممكن مثلا حد يكون بيحب حد يوصل له ان هو بيكرهه، سبحان الله ما اعرفش ازاي. يعني بيسموها رسائل عكسية بقى، انت بتقولي حاجة وانت بتعمل العكس، او بتعمل حاجة وانت بتقولي العكس. فده بيجي منين؟ بيجي ان انا مش عارفة اعبر عن مشاعري صح. يعني انا عاوزة اقول ان انا ليا قيمة، انا مهمة، انا صوتي مسموع، بدل ما اقول اقعدوا واسمعوني انا عايزة اتكلم، ولو سمحتوا انا حد مهم في البيت ده ومش عارفة ايه، اهو ده تعبير عن المشاعر. لا، بتيجي في الصوت العالي. فالصوت العالي كفر، فكل واحد او كل واحده يعني بيلاقي نفسه بيعلي صوته قوي قوي، وبقى الموضوع اوفر وباين كده والناس بدأت تاخد بالها وكله بقى بيعلق على الموضوع ده. اسألي نفسك او اسأل نفسك من جوه، ايه الحاجة اللي انت عمال تكبتها، او مش عارف تقولها، مش عارف تعبر عنها، مضايقاك، مزعلاك، تعباك، آه يعني وجعاك، واعرفها. عشان هو ده اول ستيب للصوت العالي. يعني اول ما نعالج الامر ده، بتبدأ الام التون صوتها يهدى شوية، بيبدأ الانسان يهدى شوية، طالما بدأنا نشتغل له على الحتة اللي هي في الكواليس بقى، اللي هو مش بيقول عليها. فدي اول ستيب في الصوت العالي. في ستيبات تانية طبعا، اللي بعد كده ايه؟ في حاجات يا جماعة احنا بنعملها بتبقى عاملة زي عادات. يعني مثلا الناس اللي اتعودت على شرب القهوة أول ما تصحى من النوم، فعايزة أقول لكم إنه ممكن لو هو نايم في نوم عميق، اللي يقومه كده وهو مغمض عينه هيروح على برطمان القهوة، يحط ويعمل الكنكة وهوب تلاقيه بيشرب قهوة. إيه اللي حصل هنا؟ تعود. العقل اللاواعي اتعود خلاص على إنه في ميكانيزم بيحصل لا إرادي. بفتح عيني، بروح على المطبخ، بمسك البرطمان، بعمل القهوة، قاعد بشربها. ممكن بعد ساعة يبدأ يركز أو يعني يدرك إنه إيه ده، أنا شربت القهوة على معدة فاضية ليه؟ أنا كان المفروض مثلا أفطر الأول، أو كان المفروض أخد معاها كيك أو بساندوتش أو حاجة.
ايه اللي حصل هنا؟ عقله عقله اتعود انه يعمل الحاجة دي لا إراديا. ف ففي حاجات كتير بنعملها بنبقى مش مدركينها، بنبقى يعني ماشيين كده ورا عقلنا بدون إدراك. من ضمنها الصوت العالي. مفيش إنسان هيصحى من النوم وينزل مثلا مشوار إلا لو هو مدرك هو رايح فين. لكن إلا بقى لو بينام بيصحى وهو نايم. ده بقى اللي يقولك صحى وهو نايم ونزل وما عرفناش بقى فين، ده بيبقى متعود انه ايه، انه يعمل فعل معين وهو نايم، فده قصة تانية يعني. نفس الحكاية الصوت كده، انه لو حد اتعود انه صوته عالي وكل ما يتكلم نبرة صوته تعلى قوي ويزعق، خلاص، مرة على مرة على مرة العقل اللاواعي بتاعه او العقل الباطن اللي هو بيسيف عندنا الحركات كلها اللا إرادية، من ضمنها بيدخل بقى ايه، الجزء بتاع ان تون الصوت لازم يبقى عالي. فتلاقيه كل ما يجي يتكلم بيصرخ او بيزعق او صوته عالي قوي، والناس كلها تقعد تقول له طب احنا بنتكلم عادي، طب انت صوتك عالي ليه؟ طب اهدى، طب هو ايه اللي خلى صوتك يعلى؟ وده يا جماعة بيعمل مشاكل كتيرة جدا في الحياة. انت تلاقي واحد بيقول حاجة عادية بس صوته عالي جدا، فاللي قدامه يفتكر ان هو بيتعارك معاه، فبتنشأ بقى معارك وحروب بين الناس بسبب موضوع الصوت العالي ده. فدي حاجة خلي بالك منها، انه لو عقلك سيف خلاص انك دايما صوتك عالي، هتلاقي نفسك مش عارف تسيطر. فبنعمل لها تغيير عادة، دي بقى كده اصبحت عادة بنغيرها. فنبدأ نعمل تون الصوت دايما هادي، ونفكر نفسينا ونعمل رابطة في المخ انت تربطها. يعني مثلا لو انا جيت اتكلم وصوتي عالي، أو اسبح مثلا او استغفر او اقول لحظة اقف، يعني هتشتغل بقى على الروابط، هتربط الموضوع ده بحاجة تفكرك بانك صوتك عالي فتقف فتسكت فتبدأ ايه، تهدي صوتك. لكن لو الموضوع فيه كواليس زي ما قلت لكم، وفي مشكلة داخلية وجعاني وانا بعبر عنها بالصوت العالي، يبقى لازم احلها الاول، لان هي طول ما هي موجودة مهما اشتغلت على التعود على الصوت العالي وغيرته للصوت الواطي، برضو المشكلة الموجودة ما اتحلتش، هتخلي كل فترة صوتي بيعلى تاني. الحاجة التالتة، ودي تالت ستيب في موضوع الصوت العالي، اه، اتربينا على ايه زمان؟ لان العقل بيعمل برمجة. يعني عارفين لما تمسك كده الموبايل وتحط له برمجة جديدة كده، نفس الحكاية العقل البشري بيعمل برمجة من الصغر على بعض المفاهيم اللي بيلزقها عنده وبيعمل لها روابط. عارفين كده لما تمسكوا حبل وتربطوه، تربطوا مثلا نقول ايه السبت، عارفين السبت اللي بنزله ده؟ لما تربط السبت بالحبل ويبقى عندك مهما السبت وقع انت عارف ان الحبل هيشده تاني، فدي بيسموها رابطة اهي. تمام. عقلك ماشي بنظام الروابط. ففي ناس في الصغر اتربط عندهم ان الصوت العالي معناه قوة. طب جاب الرابطة دي منين؟ بابا برمجه على كده، ان انا وانا صغيرة كنت بشوف دايما بابا قوي، بصوا الجملة جاية دي، وصوته عالي. تاخدت الاتنين في جملة واحدة. انا اتربت عندي وانا صغيرة ان ماما شخصيتها جامدة وصوتها عالي، فبقى اطلع اعمل جزء والجزء التاني بيجي لوحده. انا عايز شخصيتي تبقى جامده، فاول حاجه المخ يشد لي ايه؟ الصوت العالي، يقول لي علي صوتك يا حبيبي الاول وانت شخصيتك تبقى جامده. عايز تبقى قوي، علي صوتك يا حبيبي الاول. ده كده المخ بيقول لصاحبه كده. ليه؟ لان المخ انت حطيت له الرابطه دي، عملت ما بين الشخصيه الجامده مثلا والصوت العالي، عملت ما بينهم حبل، فواحد بيجي يشد التاني على طول. فنيجي لما نصلح الامور دي، نقوم جايين قاصين الحبل الاول. يبقى لازم اقص الحبل اللي ما بينهم واصلح المفهوم ده، واقول له لا، انا عشان تبقى شخصيتي قوية يبقى لازم اعرف نقاط قوتي الاول. طب امال الصوت العالي ده ايه؟ لا، ده قلة احترام. ده ربنا قال في القرآن ايه؟ ان انكر الاصوات
لصوت الحمير. فالإنسان لما بيعلي صوته تحس كده كأن في، سوري أنا آسفة يعني، يعني أنت ليه بتزعل من الحمار لما ينهق؟ عشان بيبقى صوته عالي قوي. حتى احنا كلنا بنقول ايه، في جملة مشهورة كده، اما بنسمع صوت حمار، على فكرة ده الكائن الوحيد اللي ما فيش حد في البشرية كلها ولا في الحيوانات حتى بيستحمل صوته. كل الحيوانات ممكن نسمع صوتهم، الأسد لما بيزقر بيبقى صوته عالي جدا، بس بيبقى حلو مش بيحسسنا بالقوة. لكن الحمار الوحيد إن احنا ما بنستحملش نسمع صوته، بيبقى مزعج، بيبقى حاسين إن ودنا يعني هتتخرم. تمام. طيب ربنا ليه بقى ربط الصوت العالي والطريقة دي بصوت الحمار؟ علشان يكرهك فيه أصلا. فانت تعالى لأي واحد كده بيصرخ وبيزعق ومش عارفه ايه، تلاقي نفسك مش قادر، المخ بيتشوش، الودان بتتوجع، طبلة الودن ممكن على فكرة تعمل صفير وتحسها كده بتتهز من كتر الصوت العالي. وطبعا المخ بيتأثر جدا، وعايزة اقول لكم ان في خلايا كتير بتموت للإنسان وهو متعصب وصوته عالي، خلايا دماغية يعني. فعشان كده الرسول صلى الله عليه وسلم لما جاء اتكلم قال في موضوع الغضب ده، قال لا تغضب لا تغضب لا تغضب. الصحابة قالوا ايه؟ أخذ يكررها حتى قلنا ليته سكت، يعني قالها كتير جدا. فالصحابة يعني استغربوا، يعني نفس الجملة بيقولها لا تغضب لا تغضب. ده ليه؟ عشان يعني سبحانه وتعالى الله يعلم ان الانسان لما بيغضب صوته بيعلى، فبيحصل ايه؟ بيحصل ان في خلايا في المخ بتموت ما بتجيش تاني. فخلي بالكم من النقطة دي. كمان الصوت العالي بيدمر الأحبال الصوتية. هم حبلين عند حضرتك، مش مثلا عندك 100، لو اتنين وقعوا مش مشكلة هنكمل بال 98. لا، انت عندك حبلين صوتيين بس. ف يعني مهم ان انت تحافظ عليهم، لان هم قاعدين معاك لحد اخر يوم في عمرك. والانسان طول الوقت بيعبر عن نفسه بصوته، وبيقول طلباته بصوته، وبيقول اوجاعه بصوته. يعني انت طول الوقت بتشتغل بالصوت، دي اكتر حاجة بتشتغل بيها طول اليوم. فما ينفعش ان انت تهملها كده، فلازم تخلي بالك عليها، لان الصوت العالي او نبرة الصوت لما بتوصل لدرجات عالية ومسرسعة، بيحصل ايه؟ بيحصل ان الاحبال الصوتية بتلتهب، ب... ب... بتهلك، يعني بتبقى مرهقة. فحتى لما نسمع ناس صوتهم مبحوح نقول له مال صوتك، يقول اصل انا كنت بزعق، اصل كنت معلي صوتي، اصل كنت بنادي جامد كده. فخلي بالكم من دي. نفسك انت الوحيدة اللي هتحافظ عليها، نفسك هي الوحيدة اللي مكملة معاك لحد آخر يوم في عمرك. نفسك هدية من رب العالمين، نفسك هي اللي فيها قدراتك ومواهبك، ونفسك هي الباور اللي بيديك طاقة انك تكمل في الدنيا دي وتستحمل كل الحاجات اللي حواليك. فلو انت مش هتحافظ على نفسك دي في كل اللي جواها، انت الوحيد المضرور. فخلي بالكم. طيب انا الصوت العالي بقى، لو انا خدت بالي انه تعود حضرتك، ابدأ عود نفسك على التون الجديد. اعمل بقى ريكوردات بصوت واطي على موبايلك، اعمل مثلا اختبار مع حد من صحابك انت تتكلم بالراحة، ولو عليت صوتك يبدأ ينبهك. اكتب في النوت بوك بتاعتك انه انا عايز صوت واطي، ما تقولش مش عالي. ها، ما تتكلموش مع المخ ابدا بالمش، لان هو ما بيحبش لا المش ولا الجبنه الحادقه ولا المخلل ولا اي حاجه من دي. تمام، العقل سكريات، فخليك انت في السكر واللذاذه. فنعمل ايه؟ نقول انا عايز صوت هادي، صوت منخفض، صوت لذيذ، صوت رايق كده، اديله الصفات الحلوه. طيب لو انت بقى من النوع الثالث اللي اتربطت عندك رابطة جوه المخ بتقولك انه الصوت العالي قصاده قوة او شخصية جامدة، او انا كده مسيطر، او انا كده متملك، أو كلامي هيتسمع، او اي بقى رابطة من الروابط اللي دخلت لنا غلط واحنا صغيرين دي، حضرتك امسك مقص واقطع الحبل ده، وفهم مخك الآتي: الصوت العالي لا، ملوش علاقة خالص، اعمل اكس كده، ملوش علاقة خالص بالشخصية القوية، ملوش علاقة بان انا مسيطر، ملوش علاقة بان انا بيتسمع كلامي. انا ممكن يتسمع كلامي وانا بتكلم عادي كده وبهدوء وحاطط رجلي على رجلي وبشرب قهوة. انا ممكن ابقى مسيطر بس وانا عادي، صوتي بسيط. انا ممكن ابقى شخصية قوية لمجرد ان انا عارف قوتي وعامل على ارض الواقع افعال
تثبت ان انا قوي، وهكذا. ففكوا الروابط يا جماعة، لان المخ عايش على الروابط دي وبيديها لك طول الوقت وانت مش حاسس، فتلاقي حياتك فيها لخبطة كتير بسبب الروابط اللي جوه المخ اللي اتبرمجت عندنا من واحنا صغيرين. اخر حاجة بقى هنقولها في الصوت العالي للراجل والست، وبعد كده هقول حاجة للست صغننة. بالنسبة للراجل والست، لو صوتك العالي انت بتعليه عشان تقول حاجة عاوزها تتسمع، فقبل ما تتكلم قول انا هتكلم وعاوز تسمعوني لو سمحتوا، عاوزكم تسمعوني. يعني ادي التنبيه الاول قبل ما تبدأ. لما نيجي كده نقعد قاعدة وهقول نكتة، وانا ممكن اقولها محدش يسمعني وكله يبقى بيتكلم مع بعض ويهزر، لكن انا ممكن اقول لهم يا جماعة بصوا بقى انا عايزة اقول لكم حاجة اسمعوني، انت كده نوهت، فهيبدأوا ياخدوا بالهم، فده مش هيخليك تعلي صوتك. لان في بعض الناس بتعلي صوتها لمجرد انها تتسمع، لا بيبقى قصدها روابط ولا بيبقى قصدها حاجة داخلية جوه ولا حاجة، بس انا بعلي صوتي عشان يسمعوني. فلا، انت عاوز الناس تسمعك، نبههم لكده. الناس او البشر لما بيتنبهوا بينتبهوا. فدي حاجة حطها في مخك يعني. فدي حاجة. آخر بقى حاجة هقولها للأنثى، الصوت العالي لحضرتك بيضرب فوق نوستك. الصوت العالي معناه إنك عندك طاقة ذكورية جدا. الصوت العالي معناه إن حضرتك بعيدة عن فطرتك خالص. الصوت العالي معناه ان انتي هرمون الاستروجين عندك، اللي هو هرمون الجاذبية والجمال والحلاوة اللي ربنا خلقهولك عشان تبقي أنثى حلوة كده، بيبقى واطي جدا بسبب الصوت العالي بتاعك. تمام؟ فخلي بالك من كل اللي انا قلته ده. أنثى يعني صوت رقيق، يعني صوت هادي، يعني بتتكلم برقة، يعني اما تتضايق تعبر عن مضايقتها بطريقة من غير صريخ وصويت. اتفقنا؟ طيب، نيجي بقى للذكر. لو حضرتك صوتك عالي مع زوجك او عندك اولاد مثلا، صبيان، وانتي صوتك عالي معاهم، تخيلي انتي بتقولي لهم ايه بين قوسين. صوتك العالي في الكواليس بيضرب في رجولته. عشان كده اكتر حاجة بيكرهها الراجل الصوت العالي، يقول لك بتعلي صوتها عليا. ما ينفعش، عنده حق. لان انتي لما بتعلي صوتك على زوجك او على ولادك، بين قوسين معنى اللي انتي عملتيه ده ايه؟ ان انا اللي راجل وانتوا كذا. تمام؟ فنفس الحكايه مع الزوج. لو ست بتعلي صوتها على زوجها في المشاكل يعني المواقف الحياتيه، فهي اكنها، ما احنا بنقول انه انا بعمل حاجه بس بين قوسين في كواليس بتروح للانسان، اكنها بتوصل له ان انا راجل عليك. فدي بتوجع الراجل جدا لانها بتضرب في رجولته. يعني الصوت العالي يا جماعه، تخيلوا بص عمل ايه، عمل حاجتين: ضرب في انوثه المراه من نفسها، يعني هي صوتها عالي فضربت في انوثتها هي، وبالنسبه لزوجها او اولادها لو كانوا صبيان بتضرب في رجولتهم، انها بتحسسهم انها هي راجل عليهم وان هم مش رجاله. فخلي بالكم النقطه دي مهمه قوي. لو انتي يعني غلطتي قبل كده وعليتي صوتك مع زوجك، فحاولي الفترة الجاية إن شاء الله تمرني نفسك على إنك تهدي صوتك، أو إنك تعبري عن مشاعرك صح، أو إن لو عندك حاجات داخلية مضايقاكي وبتطلعيها في الصوت العالي حليها بقى. أنا موجودة، هو والله العظيم على البرايفت أي وقت، عناية ليكم. تمام؟ ولكن خلي بالنا، ولو عندك روابط مغلوطة من زمان، فكي روابط. المقصات موجودة في البيوت، يلا اشتغلوا. ولو عندك تعود، ابدأي غيريه لتعود أفضل، وهكذا. لكن الصوت العالي خط أحمر حقيقي بالنسبة للأنثى. حرام عليكي نفسك، حرام عليكي أحبالك الصوتية، حرام عليكي إنك تضربي في أنوثتك، وحرام عليكي إنك تضربي في رجولة الذكر أو الراجل اللي عايش معاكي في البيت. اتقوا الله، اتقوا الله في أنفسكم وفي أهلكم.